Cette émission vous est présentée par Banque Populaire. Banque Populaire, كنعيش الحدث. نهار جديد، épisode جديد من Festival de Cannes en partenariat مع البنك الشعبي. حنا اليوم في كازا، جينا نتيستيو les connaissances footballistiques ديال البيضاوه. خليكم معانا. السلام عليكم، اليوم معانا سعد. مشرفين خويا سعد تشارك معنا في واحد ال quiz. مرحبا. ال quiz ديالنا ساهل، ثلاثة الاسئله، الا جاوبتي عليهم ثلاثة صحاح تربح 500 درهم مهداة من طرف البنك الشعبي. سعد. المهم سعد، مرحبا. السؤال الاول، شكون هو الهداف الحالي ديال la CAN؟ ابراهيم دياز. اجابه صحيحه، ابراهيم دياز هو الهداف، خمسة د الاهداف. دابا غندوزو للسؤال الثاني. في la séance ديال بيلانتيات ديال الماتش ديال المغرب ونيجيريا، شكون هو اللاعب المغربي الاول اللي ضرب بيلانتي؟ نايل العيناوي. Très bonne réponse، نايل العيناوي ماركا البيلانتي الاول. دابا السؤال الاخير، مستعد؟ مستعد. في هاد la CAN شحال من بيت تماركا على المنتخب الوطني المغربي؟ بيت واحد. Effectivement، مبروك عليك اخويا، ربحتي معنا 500 درهم مهداة من طرف بنك الشعبي. شكرا شكرا بنك الشعبي. انا اسامه. مشرفين خويا اسامة تشارك معنا في واحد ال quiz. ايه مرحبا. ال quiz ديالنا ساهل، ثلاثة الاسئله، تجاوب عليهم ثلاثة صحاح تربح 500 درهم مهداة من طرف بنك الشعبي. مستعد؟ سعد. في هاد la CAN اللي منظمها بلادنا، شكون هو الهداف الحالي ديالها؟ لقمان. زربتي يا خويا، اجابه ما صحيحاش، الهداف هو ابراهيم دياز. شكرا على المشاركة. شكرا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شرفنا بالاسم الكريم. عبد الحق عبد النجيم. مشرفين السي عبد الحق تشارك معنا في واحد ال quiz. مرحبا. ال quiz ديالنا ساهل، ثلاثة الاسئله، تجاوب عليهم ثلاثة صحاح تربح 500 درهم مهداة من طرف بنك الشعبي. مستعد؟ مرحبا سيدي، مرحبا سيدي. السؤال الاول، في هاد la CAN اللي منظمها بلادنا دابا، شكون هو الهداف ديالها؟ ابراهيم دياز. Effectivement، ابراهيم دياز بخمسة الاهداف. دابا غندوزو للسؤال الثاني. مستعد؟ مرحبا. في la séance ديال البيلانشيات ديال المنتخب المغربي مع نيجيريا، شكون اللي ماركا البيلانشي الاول؟ عيناوي. Très bonne réponse، نيل العيناوي. دابا غندوزو للسؤال الثالث. في هاد la compétition كاملة شحال من بيت تماركا على المنتخب الوطني المغربي؟ واحد. Très bonne réponse، مبروك السيدي، فزتي معنا ب 500 درهم. مرحبا، الله يكبر بك وشكرا. كنشكركم بزاف على هذه المبادرة اللي قمتوا بها، وشكرا لكم بزاف كنتم كتقنيين، كنشكركم بزاف. السلام ورحمة الله. شرفنا بالاسم الكريم. سعيد المهيدي. مشرفين السي سعيد تشارك معنا في واحد ال quiz. مرحبا مرحبا. ال quiz ديالنا ساهل، ثلاثة الاسئله، الا جاوبتي لهم ثلاثة صحاح تربح 500 درهم مهداة من طرف بنك الشعبي. مستعد؟ مرحبا مرحبا. هاد كاس افريقيا الحالية اللي منظمة في المغرب، شكون هو الهداف ديالها؟ حاليا كاين ابراهيم دياز. Effectivement، ابراهيم دياز بخمسة الاهداف. دابا غندوزو للسؤال الثاني، شكون اللي ماركا البيلانتي الاول ديال المنتخب الوطني contre نيجيريا؟ العيناوي. Exactement، نيل العيناوي. بقى لك سؤال واحد ل 500 درهم. مستعد؟ مستعد مرحبا. شحال من بيت تماركا على المنتخب الوطني في هاد la CAN؟ فهاد la CAN هاد كنظن غير واحد بضربة جزاء. Effectivement، واحد contre المالي. شكرا بزاف على المشاركة ومبروك الفوز. شكرا، الله يبارك فيك، وكنشكروا البنك الشعبي على هذه المبادرة الجيدة. Cette émission vous est présentée par Banque Populaire. Banque Populaire, كنعيش الحدث.